الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الأول ديال هاد الفورماسيون كنا هضرنا أن أوراكل قلنا كتكون من دي فيشي أو لا بارتي ديسك، وكتكون من دي بروسيسوس ودي بروغرام ودي بارتي ميموار. هادو هما لي كومبوزون بربعة. حنا شفنا بارتي ميموار درنا عليها واحد الإطلالة عامة. دابا غادي ندوزو لي بارتي الأخرين اللي هي بارتي ديال الفيشي وديال البروسيسوس وديال بروغرام. غناخدو ونشوفو كذلك واحد الإطلالة عامة باش نفهمو مزيان اش واقع، والتفاصيل غنخليهم حتى من بعد. الوغ الا خدينا مثلا بارتي ديسك ولا بارتي فيشي، اشنو هي بارتي ديسك؟ في وسط اوراكل كاين عندنا واحد لا بارتي ديسك. اشنا هو لو رول ديال هاد البارتي فاش نقول ديسك سوا ديسك سوا فيشي؟ اشنا البارتي ديسك؟ هي لا بارتي اللي اوراكل كيسوفغاردي فيها لا دوني بأون فاسون بيرمانون، بمعنى كيستوكي فيها في لي دوني فواحد البلاصه في الديسك. هي البلاصه اللي لا بارتي ديسك هي البلاصه اللي كيحط فيها اوراكل لي فيش لي دوني ديالو بفاسون بيرمانون. فاش نقول بيرمانون يعني الفرق بينها وبين الميموار في لاغام اون فوا كنطفي نقولوا مثلا طفى البيسي او لا ستيت لا ماشين صافي داكشي اللي في زون ميموار كيتسوبريما اوتوماتيكمون بار كونطر في هذا البيرمانون يعني كيبقى فاسون دائما يعني واخا كنطفي لا ماشين نعاود نشعلها كنلقى لي زانفورماسيون. هذا فقط فرق بين ميموار فيفر و ميموار مور. الوغ هادي لا بارتي ديسك. اشنو هما دي زيكزامبل مثلا لي فيشي اللي تيكونوا بيرمانون؟ كاين عندنا مثلا لي فيشي دانستالاسيون، كاين مثلا فيشي نتاع البارامتراج، كاين فيشي دو ستوكاج. كاملين هادو دي تيب ديال الفيشي كاينين في وسط اوراكل. اذا ريزومي في اوراكل كاين عندنا بارتي ديسك، وهاد البارتي ديسك شنو هو لوغو ديالها؟ هي اللي كتمكنني باش كنسوغاردي لي دوني بون فاسون بيرمانون. و بارمي لي زيكزامبل هما الستوكاج. فاش نقول بارتي ستوكاج يعني فاش كنانسيري واحد مثلا عندي طابل سميتها بيرسون وكنانسيري واحد لونطري في لا طابل بيرسون، راه غيالمون راه دوك لي دوني كيتسوغاردو في السيرفر، كيتسوغاردو في وسط الديسك. وفين كيتسوغاردو في واحد الفيشي كيتسمى فيشي دو ستوكاج، غنشوفوهم اون ديتاي. ثم كاينين فيشي دانستالاسيون، كاينين فيشي دو بارامتراج، فيشي دو كونترول، فيشي بزاف اللي غنكتفي بهذا القدر هذا فيما يتعلق بالنسبه للديسك. ثم غندوزو للبروسيس اون اغيغ بلان. هذا شيء جديد علينا. حنا هضرنا على لي بروسيسوس، كاين عندنا بزاف ديال لي بروسيسوس. كاين بروسيسوس كليون، كاين واحد النوع اخر غنشوفو سميتو بروسيسوس سيرفور. ثم كاين دي بروسيسوس كذلك اون اغيغ بلان. اشنو هي اون اغيغ بلان؟ يعني اوراكل خدام وهما خدامين معاه اون اغيغ بلان. اشنو هما لي بروسيسوس هادو؟ هما سو سون دي بروسيسوس كي اون اون اغيغ بلان، يعني كاينين ديغيغ l'intérface الى صح التعبير اللي كيديروا دي تاش بوندون ليكزيكيوسيون دي روكيت. الوغ انا فاش كان اكزيكوتي دي روكيت كتبان لي لا روكيت اكزيكوتات بواحد لا فاصون يعني ترونسبارون، مي ديغيير كاينين دي في ليكزيكيوسيون ديال روكيت. كل ايطاب كيديكلونشا فيها واحد البروسيس اون غير بلان كيدير واحد الخدمه. كل ايطاب كيديكلونشا بروسيس كيدير خدمه وكيسالي خدمه، كيدير له خدمه وكيسالي خدمه. الوغ اذا les processus clients, à fois les processus en arrière-plan, ce sont des processus qui يديروا خدمة au moment de l'exécution ou pendant l'exécution des requêtes. Alors هذا الحاجة شنو من الحوايج ديالهم كذلك هما اللي كي اسيرو لا فونكسيونمون انترن تاع الاس جي بي دي او تاع اوراكل تاع لا باز دوني، باش كان هما اللي كي اسيرو لنا ولا كيديروا لنا لا صح التعبير السويفي ديال الفونكسيونمون باش هاد لا باز دوني تبقى خدامه. باغ اكزومبل لا جيستيون ديال الميموار كيكتبوا في الفيشي، كيقراو من الفيشي، كيديروا هاد الخدمه بزاف. حنا دابا اوراكل كيف ما قلنا كاينين فيها بزاف ديال لي بروسيسوس، وان شاء الله تعالى غنحاولوا نعرفوهم بواحد بواحد. بارمي لي بروسيسوس مثلا كاين واحد سميتو ال جي دبليو ار، كاين واحد سميتو سي ار يو، ثم كاين واحد اخر سميتو ال جي دبليو ار. كاينين بزاف. انا جو بونس عندي واحد ليرور مي با غراف. كاينين دي بروسيس عندهم سميه بهذا الشكل هذا غنشوفهم اون ديتاي. اذا كاين بروسيس شفنا بروسيس كليون، كاين واحد البروسيس اخر سميتو بروسيس سيرفر غنتعرفوا عليه. ثم كاينين كذلك دي بروسيس اون اغيغ بلان كيديروا دي طاش اللي شرحنا دابا. هذا فيما يتعلق بالنسبه للبروسيسوس. كاين كذلك لا بارتي ديال لي بروغرام. ولكن قلنا كذلك كيتكونوا من دي بروغرام. الوغ هاد لي بروغرام اشنا هما؟ بارمي لي بروغرام كاين عندنا كذلك دي بروغرام كيديروا دي طاش صغار بحال البروسيس كيدير طاش ولكن في وسط الميموار، يعني كاين سوا اون اغيغ بلان او لا الاخرين.
بار كونطر هاد لي بروغرام كيديروا طاش كومبلي. مثلا خدينا اس كيو ال بلس. هاد اس كيو ال بلس هو اللي كيمكنني مثلا باش كنتكونيكتا لون باز دو دوني. هذا سي ان بروغرام فوسط اوراكل. انا اوراكل مكونه بزاف ديال لي بروغرام. بارمي لي بروغرام كاين واحد البروغرام صغير سميتو اس كيو ال بلس. اشنا هو لو رول ديالو؟ هو اللي كيمكنني باش كنتكونيكتا لون باز دو دوني. هو اللي كيمكنني كذلك باش كان اكزيكوتي اولا ابليكي دي ريغل دادمينستراسيون. غنشوفوا هذا البروغرام اون ديتاي في المستقبل. ثم كاين عندنا بروغرام سميتو او يو اي، اوراكل يونيفرسال انستالر. هذا سي ان بروغرام كاين بارمي لي بروغرام ديال اوراكل. اشنا هو لو رول ديالو؟ هو اللي كيمكنني باش كان انستالي او نديزانستالي لو سيرفور اوراكل. لو سيرفور اوراكل كاين لنا بروغرام اخر مثلا سميتو دي بي سي ا. اشنا هو دي بي سي ا؟ داتابيز كرييشن اسيستون. هذا هو لوتي او البروغرام فوسط اوراكل اللي كيمكنني باش كنكري لا باز دو دوني. كري لا باز دوني الاولاني ديال السيرفر، هاد الاو اي اي ديال لانستالاسيون ديال السيرفر، ثم هنا ديال لي باز دو دوني، ثم هذا لا كونيكسيون. الوغ هنا كيبان لي غتغير الرؤيه ديالكم بالنسبه لاوراكل. اوراكل ك اركيتكتور انترن بيان اورغانيزي كيف قلت في الاول. كاين عندي بارتي خاصه بارتي خاصه مثلا بالميموار، وحتى هي بيان اورغانيزي فيها اس جي و بي جي و اس جي مقسمه مزيان. كاين عندنا بارتي ديال لي بروسيسوس. كاين بروسيسوس كليون كيمكن باش كنتكونيكتاو كيكري لي تونيل الى اخره كيف قلت. كاين بروسيسوس سيرفر كيدير شي خدمه غنشوفها من بعد. كاين دي بروسيسوس اون اغيغ بلون كيخدموا كل كيسوبريمي شي كيموديفي شي كيدير دي تاش بوندون ليكزيكسيون ديال لاكيت وكي اسيريو لينا ان هاد ان اس جي بي دي خدام مزيان. كاين عندنا كذلك بارتي ديال لي بروغرام، يعني بارتي ديال لي بروغرام هذا بروغرام خاص فقط غير بالانستالاسيون ديال باز دوني. واحد اخر انستالاسيون و ديزانستالاسيون. واحد اخر خاص غير بالكرياسيون ديال باز دوني. واحد اخر خاص بلا جيستيون ديال ليسنر. واحد اخر خاص. اذا هنا كتبان لنا لا بويسون ديال اوراكل. اذا باش نفهموا اوراكل هنا طولت شويه في هاد لابارتي ديال التقسيم الاولي، ولكن غنلاحظوا انه غيجيب بالاكل ديالو ان شاء الله تعالى، وغادي يسهل عنا لا فاز ديال لابرونتيساج، وغنفهموا كل حاجه. اي حاجه باتوا لي جينا داكشي واضح. لي بروسيسوس اشنا هما؟ كاين هذا وهذا وهذا. لي فيشي كاين هذا وهذا. لي زون ميموار كاين هذا وهذا. كاين لي بروغرام هذا وهذا. صافي اوراكل كتسهل علينا. بار كونطر لا دخلنا بشي دخله اخرى غير يتخربق عنا الامر. نتمنى تكون الفكره توضحت، وغنكتفي بهذا القدر هذا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.